حلقتنا بتتابع ومثل ما سبق وذكرت ضيفنا لليوم بسانتي دكتور باتريك سنايفر. رح نحكي عن الشخير. اهلا وسهلا فيك دكتور. ميرسي. احنا سعيدين بحضورك. وانا كمان. حضرتك جراح انف اذن وحنجره بالاضافه للجراحات التجميليه والترميميه للاطفال. رح نحكي عن هالموضوع يلي بعتقد بكل بيت موجود. الطب كيف بيعرف عن الشخير وشو انواعه؟ بتعرف إلي هلا مشكلة كبيرة هي الشخير، خصوصا عند الرجال وكذلك الأمر عند النساء. يعني في كتير نساء كمان بيشخروا، بس معروف بالمجتمعنا أنه الرجل هو اللي بيشنخر. الشخير هو الصوت اللي بنعمله خلال النوم. هلا الاشخاص بينتبهوا له انه في مشكله نفس او في هالمشكله من وراء الصوت، بس اجمالا الانسان اللي بينام وبيفتح تمه بلا ما يصدر صوت هو كمان equivalent للشخير. يعني الشخص اللي بيفتح تمه بذات الطريقة كأنه عم بيشنخر، يعني مشاكلها كأنه هو إنسان بيشنخر. بس نحن بننتبه أكثر شوي لهالإنسان اللي بيشخر لأنه بيصدر أصوات وبيزعج اللي حده. منشان هيك نحن بنركز على الشخير وعلى الصوت. الشخير هو مشكلة هواء عم بيمرق بالأنف، عم بيمرق بالزلعين بالحنجرة تيوصل على الرواية. أسبابه كثيرة، هلأ رح نحكي شوي عنها. أسبابه فيها تكون من وراء الأنف، فيها تكون من وراء سقف الحلق، وكما وأنه فيها تكون من الحنجرة بحد ذاتها. طيب نحن عم بتقول انه الشخص يعني ساعتها بس يكون فاتح تمه وعم يتنفس لو ما اصدر صوت كمان يعتبر باطار انقطاع النفس بهالمعنى. مزبوط. يعني بيكون عم يتنفس مش من منخوره، عم يتنفس من تمه، بيكون صار عنده نقص بالاكسجين. مزبوط. يلي هي بنسميها نحن ابنيه دو سومي. ابنيه دو سومي نحن بنعمل لها فحص يلي اسمه بوليسومنوغرافي، يلي هو فحص النوم. فحص النوم هي آلة هلا عم تتطور كتير، صارت حتى بيجوا لعنا على البيت بيحطوا هالآلة يلي هن باتشز بينحطوا على الجسم. بينام الشخص ثاني نهار بياخذوا هالآلة والتسجيلات خلال النوم بنعرف قد ايه نقص الاكسجين، قد ايه هالشخص شنخر، قد ايه هالشخص قطع نفس. لان اهم شيء لي بهالمشكله هي قد ايه عم تقطع النفس. منشان هيك نحن بس يجي لعنا شاب بنسأله إذا مدامتك أو أهلك حواليك عم بيقولوا لك عم تقطع نفس، هيدا سيتان فاكتور دو ريسك بيكون. يعني نحن بنخاف شوي وبنصير بدنا نعمل شيء كرمال نساعده. طيب إذا بدنا نحكي عن الحالات يلي بتتقدم طبيا، هي قد ايه 3 انواع من انقطاع النفس فينا نقول عنها؟ يعني اذا بدك نحن عندنا 3 اسباب اذا بدك، وبس في شوي اسباب اكثر، بس بالاجمال يعني اللي اكثر شيء معترف فيهم هن 3 اسباب انقطاع بالنفس. نحن بنقول اكثر شيء عن الانف، في عندنا اللحميات مع انحراف الغضروف، في عندنا السينوزيت معقول تسكر الانف، يعني هي من الاسباب المهمه انها تسكر الانف. عند الاطفال في عندنا اللحميه الورانيه اللي هي لحمية الأطفال، كمان فيها تعمل شخير عند الأطفال، هيدا حكيناه بحلقة سابقة. كما وأنه كتير مهم التم، يعني اللسان اللي بيرجع لورا، السقف الحلق الواطي، هدول كلهم من مشاكل اللي بتؤدي للشخير وبتعمل أبنيه دو سومي. خطورة الأبنيه دو سومي انه في الانسان يعمل الله لا يقدر كريزة قلب مع عمر مبكر من حياته. في الاكسجين اللي مش عم بيوصل كثير على دماغه يعمل له كسل بشغله، يعمل له انه يكون سايق سيارته ويخفى، يحس انه هو نعسان بده يوقف بده ينام. دونك هيدول من المخاطر اللي نحن بنحس فيهم. دونك منا شغله انه بديهيه الشخير والابنيه دو سومي. الشخير الخفيف اوكي بيمرق بيزعج مدامته للشخص او اهله، بس اجمالا اذا عم بيعمل ريبركسيون، يعني عم بياثر على الاكسجين، عم بياثر على انه هالانسان بينام بس بيوعى الصبح بيقول لك انا نمت 12 ساعه بس انا بعدني تعبان، بعدني مني شبعان نوم، بوعى غصبا عني، بدلني تقريبا شي نص ساعه تقوم من التخت. هيدا كلها اسباب بتدلنا انه هالشخص عنده ابنيه دو سومي. طيب والخبريه الواحد يعرف قد ايه تاثيرها عليه هي بفحص النوم يلي حكيت عنه. مزبوط. يلي بيتراقب نوم الشخص يعني بالبيت مبدئيا، لانه صارت الشرك اللي بتقوم بهالشيء بتروح على البيت. مزبوط. على اساس هالبيلان بيتحدد مدى الخطوره. اذا بدنا نحكي عن الاسباب يلي حكيت عنها
نقطع بعلاج كل واحد منا. خلينا نبدا لما تكون المشكله بالانف، يعني باللحميات سينوزيت او انحراف بالغضروف، كيف بيصير العلاج؟ هلا كلحميات نحن اجمالا بنعالجهم بالعلاج الطبي اللي هن البخاخات مع المي والملح، مع دواء للحساسيه، شوي بنخفف من الفوليوم، من الحجم تبع اللحميات تيقدر الانسان يتنفس. انا دائما بقول لهم لمرضاي بدكم تشبهوا الانف تبعنا مثل تونيل نهر الكلب اللي عندنا اياه هون بلبنان، دونك اثنيناتهم رايحين صوب جوني، بس في عنا جدار بيقسم تونيل الشمال عن تونيل اليمين. هيدا الجدار اوقات بيكون منحرف، وهيدا هو الغضروف. اذا كان هالجدار منحرف لميلة الشمال او لميلة اليمين، هيدا بيسبب انقطاع بالنفس، وهيدا ما بيتعالج الا بعمليه، لانه هيدا مثل الحيط ما بيتصلح الا ما تجلسه او تكسره وترجع تعمره. بينما اللحميات فيك تصغرهم بالدواء، تجرب انه تساعد المريض بالدواء كرمال يتحسن. تما تروح على الجراحه. مزبوط، تما تروح على الجراحه. طيب. انما هالجراحه اللي منا حسب ما كثير بيتخوفوا منها، منا هالجراحه الصعبه، يعني هيدي جراحه مثل ما بيقولوا نحن بنعملها كل يوم مثل ما بنعمل فنجان القهوه يعني. بس اللحميه ممكن تعاود بحالات كتير قليلة وبمشاكل صحية كتير قليلة. يعني إذا كان عنا بوليبوز، إذا كان عنا أكياس جيلاتين بالأنف، معقول تعاود. بس إجمالا إذا عملت العملية مزبوط 10% أو 5% معقول تعاود بسبب ألرجي أو بسبب هول قلت لك. طيب السينوزيت مزبوط، شو الحل؟ السينوزيت هو علاج طبي قبل كل شيء. إذا تعدينا أكثر من مرتين ثلاثة بالسنة علاج طبي، أكيد بروتوكول يعني طويل عريض بينعطى وما تحسن المريض، بنشوف هالشيء على السكانر، بنعمل له سكانر، ساعتها بنروح لعملية. جيوب هن قوض بوجهنا، بوابهم أوقات بتكون مسكرة، نحن بمجرد ما يسكروا هالبواب بيعبوا جواتهم عمل، بيعبوا جواتهم انفكشن. نحن بعمليه الساينس بنفتح هالبواب، بنهويهم، بنخلي كل المنطقه تكون اذا عملنا غسيل مي وملح توصل تنظف مزبوط وتطلع. ولحميات الاطفال؟ لحميات الاطفال هي عمليه كتير سهله، يعني بتنعمل بذات النهار، الولد بفل كمان بذات النهار بعد 3-4 ساعات، بتنسحب سحب من التم، هي موجوده بكعب الانف يعني ورا سقف الحلق دغري. عم نحكي من اي عمر لاي عمر؟ نحن اجمالا ما في عمر. انا في عندي ولد عملته كان عم بيختنق من وراء لحميه، عمره 6 اشهر. دونك انت بتطلع بمريضك ما بتطلع بالعمر، يعني بتطلع انه انا مريضي هلا انا بدي ساعده، بدي اعمل له عمليه يتحسن، والا بتركه اوكي لان قالوا لي والله عمر السنتين بتعملها او عمر السنه ونص. لا مش مزبوط، بتطلع على الكلينيك تبع مريضي، بشوف قد ايه بقدر ساعده ولهون بعمل عمليته او لا. بيبقى في سقف الحلق يلي كمان في يكون المشكله كثير كبيره ويكون سبب اساسي لانقطاع النفس. هيدا بيخلق خلقه، مش هيك؟ مزبوط، بيكون الانسان متكون يعني بسقف حلق واطي. هيدي الصوره مثلا هون بنشوف سقف الحلق عمالة الشمال، عمالة اليمين. هيدي العمليه اسمها UVPP، بتنعمل كرمال تعلي سقف الحلق، كرمال الانسان يصير يتنفس. اجمالا في صوره ثانيه حاطه الكلاسيفيكيشن تبع سقف الحلق، يعني بنشوف كيف الانسان متكون سقف حلقه. في عندك جريد 1، جريد 2، جريد 3، جريد 4. هيدول اذا بتشوف هون اليه، اول وحده هي الطبيعي، يعني بس نفتح تمنا ونمد لساننا لازم نشوف الطنطوله، نشوف بكل الاناتومي مزبوطه. بس بمجرد ما يبلش لساني يغطي الطنطوله تبع التم بنبلش جريد 2. جريد 3 عم بيسكر تقريبا 90%، جريد 4 بيسكر على الاخر. دراسات بينت انه اوقات حتى بالجريد 4 العمليه ما بتفيدك كثير، بس نحن ما فينا يجي شاب لعنا نقول له والله نحن ما بنقدر نفيدك، بدك تحط هالسي باب مثل ما شفنا الصوره، الشاب اللي نايم حاطط هيدي الماشين على وجهه كل الوقت. It's not nice, it's not young, it's not sexy، يعني ما بتلبق لحياه شاب اكيد عم بيعيشها. فنحن لازم نقدم له كل الحلول
لحتى يوصل اخر شيء اذا بده يحط المكنه اياه او لا. الوزن بيأثر على سقف الحلق؟ اكيد يعني كل ما الانسان يزيد وزنه كل ما يضيق هيدي المساحه. مزبوط. هلا نحن الاسباب الشخير هن مثل ما قلت لك الانف، هن سقف الحلق، هن النصاحه، واكيد اوقات في مشاكل سنترال، يعني بيكون في مشكله بالدماغ، الاشخاص اللي بيعملوا جلطات او الاشخاص اللي عندهم مشكله عضويه براسهم فيهم يشنخروا من وراء مشكله عصبيه، من وراء العصب يعني اكيد. دكتور، في نسب للشخير؟ يعني مثلا قد ايه على 10 رجال بيشخروا، قد ايه كمان للنساء؟ اكيد. هلا نحن اهم مثل ما قلت لك اهم فحص هو البوليسومنوغرافي اللي بيقيس لك قد ايه خطوره هالابنيه دو سومي اللي عندك اياها، قد ايه انت عم تقطع نفس. نحن من مودريت تو سيفير بنحدد قد ايه هالشخص عم بيتعب وقد ايه عم بيضايقه بشغله اليومي. انا بهمني كمان اكثر واكثر اسالوا للمريض، هل يا ترى بتوع الصبح تعبان؟ هل يا ترى خلال النهار بتقول انا بدي نام، طلع عبالي نام، او بتنعس على الديركسيون انت وعم بتسوق سيارتك، هدول في مخاطر. هل يا ترى بتقوم بالليل بتشرب مي او بتوع الصبح تمك منشف؟ هدول كلهم كريتير تعرف اذا هالشخص عنده ابنيه دو سومي او لا، هل هالشخير عم بيأثر على حياته او لا. نحن بنخاف من الشخير مثل ما قلت لك لان بيزيد ذبحات القلب، بيزيد انه نعملنا جرحى بالقلب، واكيد بيزيد الامراض السكري، بيزيد امراض الضغط، دونك كلها هيدي لازم تتعالج. بنشجع كثير نضعف خصوصا قبل الصيف. اكيد. دكتور بدي اشكرك على كل هالمعلومات القيمه والكافيه والوافيه عن هالموضوع. بتمنى لك نهار حلو. اهلا وسهلا فيك. نحن رح نتابع حلقتنا، خليكم معنا.